مهما جرت المصائب على العراقيين إلا أنهم اعتادوا على مأساتها ومعاناتها ليستسلموا لها بطريقة ترجمت بهذه الصورة وغيرها من الصور. غزارة الأمطار وهطولها على العاصمة بغداد وعدد من المحافظات حولت مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك إلى صور ومقاطع فيديو ساخرة من الوضع الخدمي المتردي بعبارات يطلق عليها بالعامية التحشيشة، لتقع الحكومة والجهات المسؤولة في مصيدة تحشيشات هواة الفيسبوك وسط مشاهد مأساوية فكاهية بدأت دون نهاية محسومة. شلون؟ حتى ما تغلقون ما تغلقون ما تغلقون هيك تغلقون هيك تغلقوا لك غلق عدل غلق عدل. ربما هذه الصور بعباراتها الساخرة كانت منفذا ومتنفسا لمعاناة غرق بها المواطن على مدار 10 سنوات، فغرق شوارع بغداد ومحافظات البلاد يبدو أنه لم يغلق أماكن تصريف المياه فقط، بل أغلق آذان المسؤول وأخشى بصره عن صفحات الفيسبوك وما تحمله من هموم تجاوزت آلاف الأطنان. تلقى عزيز القاع لا القديمة مال مشحوف نطر الهور واليوم صيدت نصير. غرق البلد واستاء الشعب، ثم إعلان العطلة الرسمية ليفرح الشعب، هكذا تم إسكاته بنجاح. هذه هي آليات الحكومة في معالجة سيول الأمطار. من العاصمة بغداد، مصطفى الشمري، قناة الحرية.